ما يمكنش الامتحان الوطني تحط في شي حاجه اللي ما كايناش في الاطار المرجعي. فبالتالي اذا كنتي عارف الاطار المرجعي وخادم كاع داكشي اللي كيتضمنوا الاطار المرجعي، فما تخافش انه تخرج لك شي حاجه من الجنب في ليكزامان ناسيونال. بالتالي كتكون عارف ليكزامان ناسيونال شنو غيتحط فيه، شنو غادي تحط، يعني كوم ميثود، يعني دوك المهارات اللي غتحتاجهم باش تدوز الامتحان الوطني كتكون عارفهم. شنو كيبقى فقط الداله اللي غتحط لك كيفاش دايره، فهمتي؟ شنو هي بالضبط هذه كتبقى ليكزاماناسيون، ولكن الميثود والتقنيات والمكتسبات اللي خصها تكون عندك كاينه في اطار مرجعي. واليوم غندوز نذكرها لكم وحده بوحده وغنفصل لكم باش هكا تكونوا على بال تعرفوا شنو توجدوا. راه ما بقى والو ليكزامان ناسيونال. مزيان. وكذلك يمكن لكم تفاعلوا معايا في لي كومونتير تسولوني على شي حاجه باغ تسولوا على شي حاجه اللي بغيتو تسولوا عليها. جاوبتيني السي عبد الرحيم. قال لي عبد الرحيم قال لي does the study in Europe give you more value. انا سولتك واش كتقرا في اوكسفورد، جاوبني مازال كنسينك. لا، الاطار المرجعي ماشي ديال هاد العام. الاطار المرجعي، السلام عليكم لالي. الاطار المرجعي ماشي ديال هاد العام، وانما راه ديال هاد العام، راه وديال العام اللي فات وديال العام اللي قبل منه راه فيهم بزاف نفس الشيء. غير هو ديال العام اللي فات كانوا ناقص منه دوك الدروس اللي ما قراوش، بحال حساب احتمالات. صافي هادشي اللي كاين. يعني الاطار المرجعي راه هو نفسه. مزيان. مزيان. الو غادي ندوز نبدا. انا عندي هنايا الاطار المرجعي بالعربيه وبالفرنسي. هذا بالفرنسي وهذا بالعربيه، راه كاينين بجوج تقدروا تيليشارجيهم، موجودين في جوجل. كتبوا غير الاطر المرجعي، كتبوا غير هاد الجمله هادي اطر مرجعيه خاصه امتحان وطني يطلع لكم داكشي كامل. ومن غنهضر بالفرنسي وغنهضر شفويا بالعربيه صافي. آه هاد الاطار المرجعي كاين فيه لاناليز سي ان دومين برينسيبال، اولا بالعربيه كيقولوا له مجال رئيسي اول. المجال الرئيسي الاول هو لاناليز. صافي، لاناليز التحليل. واش خصكم تكونوا عارفين في التحليل؟ شنو هما الحوايج اللي غادي يختبروكم فيهم في التحليل؟ كما كتشوفوا معايا هنا، هاد المجال الرئيسي الاول اللي هو دومين برينسيبال اللي هو التحليل، فيه دي سو دومين، فيه مجالات فرعيه. كاين لي سويت، وكاين ليميت دي كونتينيتي خاصها معرفت، وكاين ديريفاسيون اي ايتود دو فونكسيون. شنو خصكم تكونوا عارفين فيها هادشي كامل غنشرحوه بالتفصيل. وكاين لو كالكول دانتيغرال، شنو خصكم تكونوا عارفين فيه. وكاين لي نومبر كومبلكس، ها اشنو خصكم تكونوا عارفين فيها. وهذا الشيء اللي كاين هنا راه هو اللي كيتعاود، يعني هو اللي كاين في الاطار المرجعي ديال العام اللي فات، هو اللي كاين في الاطار المرجعي ديال 2019، هو اللي كاين في الاطار المرجعي ديال 2018 ايتترا. ما كيوقعش واحد التغيير كبير. كاين هذا لي نومبر كومبلكس هو مدخلينه هنايا في المجال الرئيسي الاول. كاين دوزيام دومين برينسيبال فيه لاغيتميتيك، اوكي، ستركتور الجبريك. غير هو ما دايرينش بروبابيليتي بحال دابا ديال 2021 ما دايرينش بروبابيليتي، ولكن غنهضر لكم عليها احتمالات. والفرق هو انه العام اللي فات قالوا لهم تختاروا تخدموا البروبابيليتي او لاغيتميتيك، اختاروا وحده فيهم، ما تخدموهمش بجوج، اختاروا واحد فيهم. هذا هو الفرق فقط. اما المضمون راه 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 هو النيت. آه.
ماشي. دونك غنبداو سيدي بلو بروميي دومين برينسيبال اللي هو لاناليز. شنو خصنا نكونو عارفين فيه لي سويت. ها شنو خصكم تكونوا عارفين فيه؟ شوفوا معايا مزيان، لانه ولا تحط لك هذاك لاناليز غيكون مقسم. تتبعوا معايا مزيان، لان الاناليز داكشي اللي غتحط لكم في الاناليز غيكون مقسم. ديك ليكزارسيس ولا كذا، الا مشيتو ليكزارسيس لي زيكزارسيس ديال الاناليز ولا البارتي ديال الاناليز اللي كاينه في الوطني، غتلقاو داكشي مقسم. كاين واحد البارتيه فيها داله ايتود ديالها ايتترا ديريفاسيون ايتترا. كاين واحد البارتيه فيها سويت دو فونكسيون، وعندك كاين واحد شويه ديال لي سويت ياك. كتنزل تحت كتلقاو الكالكول دانتيغرال، واحد البارتيه مثلا فيها فونكسيون داله معرفه بالتكامل، فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال، وكديروا الدراسه ديالها حتى هي ياك. واحد وكتلقاو ثاني سويت دو رايمان ايتترا. من بعد كيسالي البارتي ديال الاناليز وكدوزو تخدموا لي نوم كومبلكس اريثميتيك بروبابيليتي ايتترا. فهنا غنشوفوا لي سويت شنو خصك تكون عارف فيهم. مثلا هانتوما لاحظوا معايا بالنسبه لي سويت والمتتاليات، انت خصك تعرف. هنا غنذكر لكم هادشي كامل، ولكن غنوريكم شنو هو المهم فيه. في الاول قال لك اسيدي خصك تعرف utiliser les suites géométriques et les suites arithmétiques dans l'étude de suites récurrentes. تعرف تستعمل المتتاليات الهندسيه والحسابيه في دراسه المتتاليات الترجعيه. يعني خصك تعرف تدرس متتاليات ترجعيه u1 plus 1 ايكال شي حاجه en fonction de u1. ثاني حاجه تعرف تستعمل النهايات ديال دي سويت دو ريفيرونس، بحال دوك النهايات ديال ا اوس ان كتكون اذا كانت ا محصوره ما بين ناقص واحد وواحد، ليميت ديال ا اوس ان كتساوي زيرو ايتترا. تعرف تستعمل هادو كيكون عندك دي زينيغاليتي ايتترا، كتحتاج تحسب الليميت ايتترا. تعرف لي كريتير دو كونفيرجونس، اذا كانت واحد المتتاليه متزايديه ومكبوره فهي متقاربه، كرواسونتي ماجوري ايتترا. لي كريتير دو كونفيرجونس كاملين. هذا قلت لكم غير كريتير واحد، هما كاينين بزاف. وتعرف لا نوسيون دي سويت ادجاسونت، هما قال متتاليات متحاديه. و بور ديتيرميني لي ليميت دو سويت نيميريك، باش تعرف يعني تستعمل لا نوسيون دي سويت ادجاسونت باش تحدد نهايات ديال المتتاليات. ثالث حاجه étudier la limite de la composée d'une suite et d'une fonction continue. يعني عندك f de un تعطيك الصوره ديال اون سويت بواحد الداله، تعرف تيتودي الليميت ديالها، غتلقاوها بزاف ديال لي زيكزارسيس. وتعرف تيتودي اون سويت ريكورونت دو لا فورم un plus 1 égale à f de un، سويت نيميريك متتاليه ترجعيه معرفه بداله مع f داله متصله فيريفيون تا. يعني تعرف تخدم تمارين ديال هادو، تعرف يعني تدرس متتاليه بهذا الشكل هذا. اخر حاجه تستعمل لي سويت باش تحل لي بروبليم فاريي issus de différents domaines. هادي ما كت ماشي شي حاجه اللي هي كتحط لكم. مي كتقدر مثلا تستعمل لي سويت مع لي فونكسيون. بارفوا تقدر تستعمل هاد لي تكنيك كيتحطوا لكم في واحد ليكزارسيس ديال اون فونكسيون، وكتخدم فهمتي شي داخل في شي. دابا تشوفوا وطنيات وغتعرفوا كيفاش. حنا جايين لداكشي المهم، شي ماشي مهم. دابا نشوفوا ليميتي كونتينيتي. بالنسبه للكونتينيتي خصك نشوف لي كومونتير ديالكم شويه بعدا. وي العام اللي فات قالوا لهم اختاروا ما بين ستريكتيو، ما قالوا لهم ما عطاهمش ديال 2021 الامتحان ديال 2020 عطاهم لو شوا ما بين لاغيتميتيك دون زاد و ستريكتور الجبريك. شنو هما لي سويت دو رايمن؟ محمد صابر كيسول شنو هما لي سويت دو رايمن. غتمشي لليوتيوب غتكتب
الصوم دورايمن، كتب حداها زكريا بويشا وغتعرف شنو هما الصوم دورايمن. حنا غنوصلو ليهم هنا. كاينين في الاطار المرجعي، خصكم تكونوا عارفينهم من الحوايج المهمه اللي خصكم تكونوا عارفينهم. المهم بالنسبه للكونتينيتي خصكم تكونوا عارفين هادشي هذا. اتيدي لا كونتينيتي ديال اون فونكسيون نيميريك اون يوتيليزون لو كالكول دي ليميت، يعني تعرف مثلا يقول لك بين ان واحد الداله متصله في واحد النقطه، غتعرف تبينها تحسب الليميت كون اكس طومبي ساهله. تدرس اتصال ديال الداله في مجال باستعمال هذيك القضيه ديال انك لا كونتينيتي ديال لي فونكسيون ايزوال كو سوا الكومبوزي ولا الضرب ديال جوج دوال متصله متصل. ولكن خصكم تردوا البال، هاد القضيه كنوليو بينوها بالديريفابيليتي. الا كانت واحد فونكسيون ديريفابل كنقولوا انها كونتيني، ما كنحتاجوش نبينو كونتينيتي بهاد الطريقه هادي. مي بارفوا كتقدر تحتاج انك تمونطري ما كتكونش عندك فونكسيون ديريفابل اصلا، ما كيقولكش مونطري انها ديريفابل، بالتالي تقدر تحتاج هاد القضيه تمونطري انها كونتيني باستعمال الدول الاعتياديه اللي هي كونتيني في واحد المجالات معروفه. تعرف تحدد الصوره ديال المجال الصوره ديال المجال، تعرف لو تيوريم دي فالور انترميديير، مبارنه قيم وسطيه. لاحظوا ان الاسئله اللي كيتحطوا لكم في الامتحان الوطني كيقول لك مثلا بين ان المعادله اف دو اكس ايكال اكس ولا اف دو اكس ولا اف ان دو اكس ايكال ان ولا شي حاجه بحال هكا، تيقول لك بين انها كتقبل حل كتستعمل تي في اي. وكذلك كاين انت applique le théorème des valeurs intermédiaires pour prouver l'existence de solutions de certaines équations ou pour étudier le signe de certaines expressions. يعني تستعمل مبارنة قيم وسطية ماشي غير باش تبين انه واحد المعادلة كتقبل حل، وانما باش تدرس الاشارة ديال بعض التعبيرات، بعض التعابير. هاد 1 2 5 utiliser la méthode de dichotomie، مبارنة التفرع اولا طريقة التفرع الثنائي. هادي ما كتحفش، طريقة التفرع الثنائي ما كتحفش، اللي هي كتبازا على تي في اي، على مبارنة قيم وسطية، هادي ما كتحفش. فبالتالي راه الاطار المرجعي ماشي كاع داكشي اللي فيه يتحط ديما. يعني خصك تعرف الحوايج اللي في الاطار المرجعي تركز عليهم مزيان، والحوايج اللي ما تركزش عليهم مزيان. فماشي غير حاجه كاينه في الاطار المرجعي سي سيغ راه غادا تحط، ماشي بالضروره. تقدر تحط تقدر ما تحطش، ولكن كاين شي حوايج في الاطار المرجعي كيتحطوا ما كاينش، بحال مثلا داله معرفه بالتكامل غتحط ديما. اوكي. وكاين بزاف د الحاجات اللي كيتحطوا ديما وخصكم تعرفوهم. نكملوا. انا يعني ديروا في بالكم بلي انا كنشوف لي كومونتير، يعني راه غير قولوا لا بغيت نقول شي حاجه انا نشوف لي كومونتير. التكامل فاش كنحتاجو المشتقات الثانيه، المشتقات الثانيه كنحتاجوها باش ندرسو لا كونفيكسيتي التقاعد، ياك نحدو نقطه انعطاف. السلام عليكم سي محمد زويتين. ها مزيان. اذا نكمل. المهم قلنا انايا الديكوتومي ما كتحطش بزاف. ديتيرميني لا فونكسيون ريسيبروك دون فونكسيون كونتيني ستريكتومون مونطون. تحدد لا فونكسيون ريسيبروك هادي تقدر تكون واخا هادي ما كتكونش حاضره بزاف. ابليكي لو تيوريم دو لا فونكسيون ريسيبروك l'existence, la continuité, la variation et la représentation graphique ديال la fonction réciproque. تعرف يعني تبين ان واحد الفونكسيون ريسيبروك اكزيست ودرس كونتينيتي ديالها وتعرف لي فارياسيون ديالها وتعرف التمثيل المبياني ديالها لا فونكسيون ريسيبروك. دابا ها هو اللي هاد السو دومين هذا ديريفاسيون اي ايتود دو فونكسيون اللي فيه بزاف ديال الحاجات. انا ركزوا معايا مزيان هنا.
هنايا ركزوا معايا مزيان. نمشيو لا فونكسيون بارامتريك كاينه في بروغرام ديال سيونس مات. فونكسيون بارامتريك كاين فونكسيون كتقصد اللي فيها دو فاريابل مثلا اف دو تي اكس، اولا كتقصد الفونكسيون ديفيني باغ انتيغرال. فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال كاينه، حنا غنوصلو ليها دابا. ولكن لا فونكسيون كي ديبون دان بارامتر، واحد فونكسيون هاديك البارامتريك راه مكايناش في المقرر هذاك ديال البار. الا كنتي كتقصد هذيك اللي كتبتيها وجدان، الا كنتي كتقصدي هذيك اللي كتبتيها بالضبط. السؤال ديال أميمة قالت أستاذ شحال ديال الوقت خصنا نخدمو فيه الدالة في شي وطن، في الوطن. الوقت اللي تخدمو فيه الدالة غيكون غالبا هو النص، أكثر من النص ديال المدة ديال شي أكثر من النص ديال مدة الامتحان. مدة الامتحان هي 4 ساعات ياك، مدة الامتحان هي 4 ساعات. الامتحان وبما ان ليتيود دو فونكسيون ولا دراسة الدوال داخله في انتيغراسيون داخل كلشي، بما ان كتمثل اكثر من النص ديال النقط، بالتالي خصها نص المده واكثر من النص ديال المده. لي عندكم الوقت، عندكم 4 سوايع يعني تخدموا في خاطركم. كنتو موجدين مزيان هذيك 4 سوايع تقدكم ويشيط لكم الوقت كاع. كتقصدو هاديك الفونكسيون كي ديبون دو ان اف ان سويت دو فونكسيون كتحط هاديك. وجدان كتقصدي دو زانكوني، فونكسيون اللي فيها دو زانكوني. لا ما كتحط لكم هذيك، ما كايناش في المقرر، ما كايناش. هذيك هي كنقولوا فونكسيون بارامتريك. لا، فونكسيون اللي فيها دو زانكوني ما كتحطش هذيك. ايوب، شنو هي القاعده اللي كتحدد باش نحددو الوضع النسبي؟ سامبلومون جوج دوال اولا داله ومستقيم نحددو الوضع النسبي، كندرسو الاشاره ديال الطرح ديالهم ولا الفرق ديالهم. ايمن خويا قهرني الماط ديال سونسمات، واش مازال عندي الامل؟ طبعا ديما كاين امل مادام خصك تعرف الطريق. دابا اللي ما عرفتش واش انت متمدرس ولا ليبر، قولي واش انت متمدرس ولا ليبر باش نعرف شنو نقول لك. المهم هاد تخواتيم سو دومين اللي هو الشقاق ودراسة الدول، هادو اللي خصكم تركزوا عليه مزيان، لانه لاحظوا معايا شنو فيه. étudier la dérivabilité d'une fonction en un point. عرفت تدرس الاشتقاق ديال الداله في نقطه، هذه كديروها العام كامل يعني كلشي يكون عارف. خصكم تميتريزي على الحساب ديال لي ليميت ديال الان ديال الاكسبونونسيال كدا، اولا الراتراباج يقدروا يحطوا لا طونجونت. ما تفكروش نتوما في الراتراباج، خدموا النورمال. étudier la dérivabilité d'une fonction numérique sur un intervalle en utilisant la dérivabilité des fonctions usuelles. يعني هنا هذه مهمه، هذه التقنيه الثانيه سطروا عليها، هذه مهمه. تعرف تدرس قابليه الاشتقاق لا ديريفابيليتي ديال واحد الداله في مجال استعمال الدول الذاتيه ديالها، باش استعمال قابليه الاشتقاق ديال الدول الذاتيه ديالها. كتكون عندك مثلا واحد الداله هي داله على داله، كتدرس الاشتقاق ديالها، اولا هي ضرب ديال جوج دوال. كتدرس الاشتقاق ديال جوج دوال كتقول ان الداله ديالنا اف متصله حيت هي الضرب ديال جوج دوال متصله. قابل الاشتقاق عفوا، لانها ضرب ديال جوج دوال قابل للاشتقاق في واحد المجال معين. لانه في بعض الاسئله اش تيقول لك بين ان الداله اف قابله للاشتقاق، وعاد تيقول لك ثم احسب مشتقتها، مونطري كو اف اي ديريفابل سور l'intervalle مثلا 0 plus l'infini et puis calculer sa dérivée. يعني هادو جوج اسئله تبين انها قابله للاشتقاق.
سؤال اخر هو تحسب المشتق. كاين اللي كيجي كيحسب المشتقة مباشرة، لا، خصك تبين انها قابلة للاشتقاق. كيفاش؟ سامبلومون يعني تبين انها قابلة للاشتقاق باستعمال قابلية الاشتقاق ديال الدولتي ديال لي فونكسيون ايزوال. طبعا كلكم عرفنا الان قابلة للاشتقاق ان دو اكس قابلة للاشتقاق 0 بلس لانفيني، ولا ان دو يو دو اكس قابلة للاشتقاق اللي يو دو اكس ستريكتومون بوزيتيف، اللي اكسبونونسيال يو دو اكس قابلة للاشتقاق في المجال اللي يو دو اكس ديريفابل اللي شي كامل راكم عارفين. وشرحته مزيان في واحد الفيديو اللي هو ملخص دروس رياضيات ثانيه باك علوم رياضيه، غتلقاوه في يوتيوب، كتبوا غير الجمله وتلقاو. 3 ديتيرميني لا مونوتوني دون فونكسيون، رتابه الداله. طبعا نستنتجوها من الديريفي، رتابه ديال الداله. ابخي ديتيرميني لو سين دون فونكسيون ا بارتير دو سون طابو دو فارياسيون، هذه مهاره مهمه بزاف، وللاسف كاين اللي كيكون قرب الوطني ومازال ما تيتقنش هذه القضيه. كيفاش تحددوا الاشاره ديال الداله انطلاقا من التغيرات ديالها؟ يعني كيفاش تمونطريو، كيفاش كومون ديتيرميني لا لو سين ديال فونكسيون ا بارتير دو سي فارياسيون. تحدد الاشاره ديال واحد الداله انطلاقا من التغيرات. هذيك التقنيه كتستعمل بزاف. مثلا كيقول لك مثلا بين ان اكسبونونسيال اكس موان اكس موان زان ياك سوبيريور ا زيرو، مثلا سوبيريور ا زيرو، اش كدير؟ ولا كيقول لك مونطري كو اكسبونونسيال اكس سوبيريور ا اكس بلس 1. هنا غتاخد الداله اكسبونونسيال، الداله تسميها في دو اكس فونكسيون اوكسيليير، كتاخدها هي اكسبونونسيال اكس موان زان، غتحاول تبين انها موجبه. بالتالي اش كدير؟ كتمشي كتحسب المشتقه ديالها. علاش؟ باش تلقى لي فارياسيون ديالها. ملي كتلقى لي فارياسيون انطلاقا من لي فارياسيون كتستنتج انها بوزيتيف. هاد التقنيه بيان سور تكونوا عارفنا، محتاجش انا نكتب باش هكا ما نضيعش الوقت بزاف وما يجيش الفيديو طويل. نقرا شويه لي كومونتير ديالكم. أه واش الاغ طونجون تيكون في الوطني؟ ايه تيكون، ولكن في الراتراباج كيتحطش في النورمال. اكيد. ايمن قال لي متمدرس، انت متمدرس اذا. يعني ما عرفتش شنو نقول لك. قلتي قهرني الماط، ما عرف شنو اللي قهرك في الماط. واش انت داير سيونس ماط؟ سيونس ماط. ما كاين حتى شي حاجه تقهرك فيه. لا بغيتي انت تقهرك استسلمتي. حاول، راه كلشي كاين الحمد لله. لي كور مشروحين، بالنسبه لي كور انا شارحهم كاملين. ما فهمتش انا كيفاش قهرك الماط. شكون اللي قهر الماط يقول لي؟ شكون واحد؟ كاين شي واحد اخر قهر الماط؟ فقط تخدم وما تخاف حتى شي حاجه. ما كاين حتى شي حاجه تقدر تقهر. واش باقي الوقت نستعدو امتحان مزيان في هادشي اللي بقى؟ ايه باقي الوقت. قصيت كيفاش كنبينو بلي ما نقدرش نجاوب على هاد الكيسيون لان نخرج على الموضوع. واش نبداو نبريباريو الوطني من دابا واخا باقي ما كملنا الدروس؟ مع العلم يمكن تبدا تبريباري من دابا الوطني. علاش؟ غتخدم غير مثلا دراسات الدول، الاغلبيه يكون كملها. مثلا خذ لك واحد الوقيته في السيمانه، شد امتحان وطني، شد اتيود دو فونكسيون، خدمها. استاذ كيفاش نتعامل مع الحسابيات؟ الحسابيات خصك تقرا الكور بلي ديمونستراسيون ديالو ياك، لان لي ديمونستراسيون تيعاونوك لي تكنيك، فيهم لي تكنيك ديال لي زيكزارسيس. هادي اول حاجه. وتخدم التمارين صافي ساهل. ورانا شارح الدرس كامل ديال الحسابيات، بقات غير فيغما و لي باز دو نيميراسيون غنزيدهم ان شاء الله هاد الايام ان شاء الله. لا
مازال ما شبعنا من الماط. وي. المهم، اوكي، نكمل سيدي. هاد القضيه ديال تحدد الاشاره ديال شي داله انطلاقا من طابلو دو فارياسيون، وكذلك تحدد الاشاره ديال الداله انطلاقا من التمثيل المبياني ديالها. هادي ما كتحطش بزاف صراحه. ملي كيكون عندك التمثيل المبياني كيعطيو لك كتب لك حد الاشاره ديالها، هادي ما يعطيوها لكمش لان كلشي غيعرف لها. هنا 1.3.6 utiliser la dérivée première et la dérivée seconde pour étudier une fonction numérique et prouver certaines inégalités. هنايا حتى هادي مهمه. تستعمل المشتقه الاولى والثانيه باش تدرس داله عدديه وتبين عليها انها صغر من شي حاجه ولا اكبر من شي حاجه. بعض المرات كتكون عندك شي داله يقول لك بين انها موجبه اولا كيعطيك شي انيغاليتي تبينها، مثلا اكسبونونسيال اكس موان اكس او كاري سور 3 موان اكس سور 2 موان زان. هادي الا درتي لها غير الديريفي الاولى ما تصدقلكش، خديتي هادي كلها وديريفيتها المره الاولى ما غتقدرش تلقى الاشاره ديالها، خاصك ديري فيها المره الاولى والثانيه. هادشي علاش قال لك utiliser la dérivée première et la dérivée seconde باش تيتيدي واحد الفونكسيون وتبين دي زينيغاليتي متفاوتات. 1.3.7 étudier la dérivabilité. هادشي راه كاين في اي اطار مرجعي قلبته، ماشي غير ديال 2020. داكشي مشترك، هادشي داكشي مشترك. تعرف تدرس لا ديريفابيلتي وتحسب لا ديريفي ديال لا فونكسيون ريسيبروك. لا فونكسيون ريسيبروك تعرف تبين انها ديريفابل الشروط، وكذلك تحسب لا ديريفي ديالها مزيان. دونك ابخي 1.3.8 هادشي كامل هاد التقنيات راه شرحتهم في ملخص دروس رياضيات لباس. utiliser les formules de dérivation pour la détermination des fonctions primitives d'une fonction contenue sur un état. تعرف تحدد لي فونكسيون بريميتيف، تميتريزي لو كالكول ديال لي لوغاريتم. هادي ما كتحطش، اللي كيتحط لكم هو الالين ماشي اللوغاريتم، ماشي لوغ باز ديز ولا شي حاجه. تعرف دابا هادشي اللي كاين اللي نقول دابا كتستعملوه نتوما فقط في ليتود دو فونكسيون، بحال تيقول لك ريزودر دي زيكواسيون دي زينيكواسيون دي سيستيم لوغاريتميك. تعرف تحل معادلات ومترجحات فيهم اللوغ ولا الالين. هادي كديروها نتوما باش كتبغيو تدرسوا شي داله يعني عادي. هادو ادوات كتخدموا بهم اصلا. لي ليميت هادو ما كتحطش، لي ليميت لوغاريتميك دو باز لوغ ا باز ما كتحدد بزاف. كالكول اكسبونونسيال حتى كذلك دي زيكواسيون تعرفوا تحلهم فيهم الاكسبونونسيال ايتترا. زيد انت ابليك لو تيورم دو رول. تعرفوا التيورم دو رول تطبقوه مبرهنات رول، مبرهنات التزايدات المنتهيه ومتفاوتة التزايدات المنتهيه l'inégalité des accroissements finis dans l'étude de suite numérique. عرفوا تطبقوها في l'étude de suite numérique، دراسة المتتاليات. وهادشي راه درتوه باش يقولك بين ان ان بلس ان موان شي الفا اون فالور ابسولي انفيريور هكذا، وكتكون ديك يو ان بلس ان معرفه هي ايكالا اف دو واحد يو ان. كتخدموا الطاف باش تبينوا ديك لينيغاليتي باش تستنتجوا الليميت ديال السويت. هادي تكنيك راه مطلوبين بزاف. نرجع شويه نشوف الكومونتار. دونك هاد الاطار مرجعي خصكم تركزوا عليه بزاف صراحه، خصكم تخدموا هادشي اللي كاين. معنى فونكسيون ريسيبروك، قلب في يوتيوب فونكسيون ريسيبروك زكريا بويشه غيطلع لك. شحال ديال الوقت في الاسبوع نخصص للوطني؟ بحال هي الا خصصتي واحد 4 ساعات في الاسبوع راه مزيان، وعاوتاني كيبقى على حساب النيفو ديال الواحد. نرجع نكمل. المهم
دابا نهضروا هادي ما كتحطش بزاف، المعادلات التفاضليه ما كيتحطوش بزاف، ولكن يقدروا يتحطوا. اذا خصك تكون عارفهم. لي زيكواسيون ديفيرونسيال بهذا الشكل، بروميي دوغري دي دوزيام دوغري تعرف تحلهم. و دي زيكواسيون ديفيرونسيال لا ريزولوسيون ديالهم يعني كتديك انك تحل دي زيكواسيون ديفيرونسيال، وحده دي بروميي دوغري او وحده دي دوزيام دوغري. او هادي كيكون عليها با مال دو نوت، تكون عليها هي نقط، فهمتي يعني. هادي راه هاد البارتي، هاد السو دومين اللي هو الكالكول دانتيغرال، حتى هو فيه ما يدار. وهادشي كامل راه شرحت هادشي كامل اللي في الاطار المرجعي كامل لحد الان. هادشي كامل اللي دزنا عليه رانا دايرو في لاشين يوتيوب. اول حاجه تعرف تستعمل لي تكنيك كالكول دانتيغرال باش تحسب شي انتيغرال. تعرف تحسب واحد الانتيغرال، ياك؟ تعرف تحسب مساحه محصوره ما بين دو كورب، جوج ديال المنحنيات ديال اف و جي. تعرف تحسب المساحه المحصوره بيناتهم وبين واحد دو زاكس. هادشي تا هو صحيح. ميتريزي لو كالكول ديال فوليوم دان سوليد، يعني تعرفوا تحسبوا المساحات والحجوم اللي كينتجو على دوران او لا ديال شي منحنى على لاكس دي زابسيس او لاكس دي زوردوني. دو لان دي دو زاكس دي روبير. تعرفوا تحسبوا داك الحجم المولد بدوران المنحنى ديال اف على لاكس، على محور الافاصيل او على محور الاراتيب. هادشي شرحتو تا هو في الكور ديال الانتيغرال. تعرفت 1/4 تعرف تحسب لي زانتيغرال باش تبروفي دي زينيغاليتي. مثلا تيكون عندك واحد الانتيغرال تقدر تعرف تاثرها. ها حنا فين جينا دابا. 1/5 هذه هي الداله معرفه بالتكامل. تعرف تدرس دوال بهذا الشكل هذا. الانتيغرال من ا يو دو اكس اف دو تي دي تي. بارفوا كتكون انتيغرال من يو دو اكس ل في دو اكس، ولكن هنا قال لك ما يحطوا لهمش بحال دابا في الاطار المرجعي. ولا لك اسيدي من غير من ا واحد العدد اللي هو غيال يو دو اكس، يعني سهلوا معاهم. نظن القضيه حتى الاطار المرجعي ديال العام غتكون فيه بحال هكا 1/4. وما تنساوش بعدا واحد القضيه، راه ملي غيخرج الاطار المرجعي عاوتاني ديال هذا العام غنديرو عاوتاني عليه لايف ان شاء الله، ونهضر لكم عليه ونشرح لكم فيه كاع داكشي، وغنقول لكم داكشي اللي كنقول لكم دابا. ما يكونش شي تغيير كبير. ديك الساعه زيدو قارنوا ما بين هذا والاخر. ديك القضيه ديال الطاف مع لي سويت مالها، راه هضرت عليها وكاين دي زيكزارسيس بزاف بحال هكا. شحال ديال الوقت خاصنا نكملوا الاناليز النهار الوطني في النص ديال المده او وشويه. لو كادغ خصو يتاناليزي مزيان. شاك اليف يشدو هذا الياس علوي. هاد الياس علوي واحد الدري كان فايت طلع معايا لايف تيقرا في السي بي جي او، وتبارك الله عليه جاب اون تري بون نوت، جاب شي 17 في لا موين جينيرال. تيقرا دابا كلاس بريبا. و شوفوا واحد اللايف ديالو هضر فيه على السي بي جي او. كتبوا غير السي بي جي او زكريا بويشه، هاي نصيحه تعطيها لكم. قال لك لو كادغ خصو يتاناليزي مزيان. شاك اليف يشدو شي 4 اور ويشوف لي زاستيس اللي فراسو واش يقدروا يسلكوه على حساب داكشي اللي مطلوب. فوالا كاين اخويا الياس. فعلا انا كنصحكم هذا الاطار المرجعي تشدوه من دابا. نتوما اي مهاره تعلمتوها كاينه فيه كوشيوها، يعني اي حاجه في هذا الاطار المرجعي تعلمتوا ليها شدوها كوشيوها. وفي الاخر ديال العام خصك تكون كوشيتي كلشي، يعني كتعرف كاع المهارات اللي مطلوبين تما وتشدو. وانت خصك ديما تكون حاطو قدامك داك الاطار المرجعي كتشوف فيه، راه مهم بزاف. كاين اللي ما كيشوفوش كاع. اها
شحال ديال الوقت في الاسبوع نخسر وطني؟ جاوبت على هذا السؤال قبل. المهم ابخي هنايا تعرفوا تحسبوا الليميت ديال شي سويت بحال الشكل يو ان اف بي ان. هادو سون هادو لي سويت دو رايموند ولا لي سوم دو رايموند، راه شرحتهم. كتبوا غير سوم دو رايموند، كتبوه هدايا زكريا بويشوف في يوتيوب او لا في فيسبوك، وغادي يطلع لكم الفيديو شرحت فيه هاد لي دو سوم منين جاو ايتترا. شرحت عليهم بلوس كو هادشي هذا. هادو بجوجهم الليميت ديالهم كتكون هي الانتيغرال من ا ل بي ديال اف دو اكس دي اكس، فوالا، بشرط ان اف تكون كونتينيو في ا بي. واخيرا étudier des fonctions et des suites définies par intégrale. هادي راه داخله فيها حتى ديك اللي قلت لكم قبيله، يعني الانتيغرال من يو دو اكس في دو اكس تقدر تكون واحد فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال بحال هكا، فيها هنايا فونكسيون فاريابل باغ اكس، وهنايا عاوتاني فونكسيون فاريابل ديالها هو اكس. هنايا خلاو لكم مفتوحه هنايا étudier دي فونكسيون وكذلك دي سويت ديفيني باغ انتيغرال. تعرف درس داله ومتتاليه معرفه بالتكامل. تقدر تكون يو ان هي الانتيغرال من ا ل ان ديال اف دو ديال شي تعبير اف دو اكس دي اكس مثلا. هادي عاوتاني فيها كلام، يعني فيها بزاف ديال الحاجات. سانكيام سو دومين. دابا سالينا لاناليز، دابا هادشي كامل سالينا لاناليز. دابا ندوزو لي نومبر كومبلكس، عدد اقاديه. شنو خصكم تعرفوا فيه؟ هادشي كاين هنايا. ابخي كاين لاغيتميتيك، غيبقى عندنا غير البروبابيليتي بلاتي لاغيتميتيك، وكاين ستركتور الجبري اسبقى بروبابيليتي. بون لي نومبر كومبلكس تنبان الأعداد العقدية. خصكم تعرفوا الكالكول الجبريك لي نومبر كومبلكس. تعرفوا تكتبوا واحد العدد في الشكل الجبري، الشكل المثلثي والشكل الأسي. تعرفوا تكتبوا واحد العدد عقدي تكتبوه في الشكل لا فورم الجبريك سو لا فورم تريغونوميتريك et sous la forme exponentielle. Traduire, شوفوا مزيان هاد الكلمة 1 5 2 traduire en utilisant l'outil complexe. خصك ترجم باستعمال l'outil complexe les concepts géométriques suivants. مزيان هاد لي كونسيبت جيومتريك. راه قلتها لكم انا في واحد الفيديو، كنت قلت لكم واحد الفيديو اللي شافو، كنت قلت لكم واش الكومبلكس صعيب، شنو اللي صعيب في الكومبلكس. قلت لكم ها الكومبلكس ما كيفهموش الناس. الكومبلكس خصك تشوفو جيومتريكمون، تعرف كيفاش تترجم الجيومتري هذاك الشيء الهندسي ترجمو الكالكول ولا الكالكول كومبلكس. على بالنا شنو قالوا لك في هذا الاطار المرجعي؟ قالوا لك اسيدي خصك تعرف تترجم traduire en utilisant l'outil complexe les concepts géométriques suivants. شنو هما دي كونسيبت جيومتريك؟ تعرف ديستانس دو دو بوين، جوج نقاط تحسب المسافه بيناتهم، قياس الزوايا ميزور دونغل، باغي سونتر المرجح، لالينيمون دو بوين الاستقاميه النقط، كولينياريتي الاستقاميه ديال جوج متجهات ولا شي حاجه، اي اورتوغوناليتي التعامد ديال دو فيكتور، اي كوسيكليتي دو 4 بوين تداور نقط متداوره. 1 5 3 interpréter géométriquement des expressions complexes. يعني واحد ليكسبرسيون كومبلكس، واحد الحساب درتيه، حساب كالكول درتيه خرج لك شي حاجه، تعرف هذاك الشيء اللي خرج لك كيفاش تاولوه هندسيا، اش كيعني هندسيا، واش كيعطيك تعامد، واش كيعطيك مثلا مثلث تقدر تبينو قائم الزاويه، تقدر تبينو ايزوسيل، تقدر تبين واحد الشكل انه معين، تقدر تبين واحد الشكل تبينو انه مربع، تقدر تبين واحد الشكل تبين انه باراليلوغرام متوازي الاضلاع. كاين بزاف د الحاجات كيفاش هادشي كامل ديرلو، كلشي كاين في الكور اون ديتاي. 1 5 5 résoudre une équation du deuxième degré à une inconnue. عرفت تحل معادله من الدرجه الثانيه، معادله عقديه دلتا ايتترا، هادشي كامل شرحتو. résoudre des équations dont la résolution se ramène à celle d'une équation du deuxième degré. يقدر يعطيكم دو 4 degré ولا اكثر ولا 3 degré ولا 5 degré، ولكن هذيك غتردوها يعني سوغامين، يعني سوغامين هذيك ليكواسيون اللي غيعطيكم في الاخر انت غتحلها، بس غتردها، غتحول من ديك الحاله اللي عطاوك للحاله ديال انك تحل ليكواسيون دو دوزيام دوغري.
صافي. نتوما عارفين مزيان الناس اللي عارفين، نتوما تكونوا قريتو هاد الشيء هذا، يعني تكونوا شفتوا شي ايكواسيون بحال هكا بالاخر غتحلوا اون ايكواسيون دو دوغري. اش كديروا؟ كتعملوا تو سامبلومون كتفاكتوريزيو. عندكم واحد ايكواسيون دو تخوازيام دوغري غتكون هي زد موان شي حاجه فاكتور زد كاغي موان دا دا دا، يعني ايكواسيون دو بروميي دوغري و ايكواسيون دو دوزيام دوغري كتحلوهم بسهوله. résoudre des équations de type z puissance n est égal à a. هذه كتكتبوا z بلا فورم اكسبونونسيال r exponencial etc وكتحلوها. تعرفوا l'interprétation géométrique de l'ensemble de ces solutions. تعرفوا التأويل الهندسي ديال مجموعة الحلول ديال هاد الايكواسيون. 1.5 déterminer les expressions complexes et transformations usuelles. تعرفوا التعابير العقدية ديال التحويلات، روتاسيون، روتاسيون اوموتيسي، ترانسلاسيون، ازاحة حاكي دوران، وكذلك المركب ديال جوج ديال لي روتاسيون، اولا المركب ديال روتاسيون مع ترانسلاسيون، اولا المركب ديال اوموتيسي مع ترانسلاسيون، اولا المهم هما تتركبوهم مع بعضياتهم. 1.5.9 utiliser les expressions complexes de transformation usuelle pour l'étude des situations géométriques. يعني تعرفوا تستعملوا هاد التحويلات لي ترانسفورماسيون جيومتريك باش تدرسوا وضعيات هندسيه. شنو هما الوضعيات الهندسيه؟ كثيره. مثلا درتي واحد النقطه درتي لها دوران بزاويه بي سور دو، مثلا النقطه الصوره ديال ام بالدوران اللي مركزه ا مثلا هو النقطه بي بي سور دو، باين ان ا بي سي هو قائم الزاويه في ا لانك درتي بي سور دو. مثلا غير مثال 1.5.10 utiliser les expressions complexes لا 1.5.10 utiliser les nombres complexes dans la résolution des problèmes géométriques. هادشي راه داخل في داكشي الاول وصافي. الا ضبطتي هادشي، الا ضبطتي هادشي هذا ما عندك مناش تخاف. فاليكزاماناسيون راه تحط غير فهادشي، ما عندوش فين زعما فين ما كاينش شي حوايج يعني يقدروا يحطوا يخرجوك على هادشي ميمكنش. المهم انا دابا تنوريكم الاطار المرجعي وان شاء الله ملي يخرج الاطار المرجعي اللي جاي راه نفس الشيء، غتلاحظوا انه نفس الشيء. خصكم تقراو حتى هو وتاناليزيو بنفس الطريقه وتحاولوا تضبطوا كاع داكشي اللي كيتضمنوا الاطار المرجعي. نرجع نشوف لي كومونتير ديالكم شويه. بس غندخلو للستركتور الجبريك. حنا نهضرو بقالنا لاغيتميتيك و ستركتور الجبريك. لا راه قلت دابا محمد صابر راه كيتحطوا حتى راه قالك ماشي ايكواسيون دو دوزيام دوغري، سوا ايكواسيون دو دوزيام دوغري اولا شي ايكواسيون اللي لا ريزوليسيون ديالهم راه هي 1.5.6 كتدينا اون ايكواسيون دو دوزيام دوغري. ماشي بالضروره يعطيك دوزيام دوغري بالضبط، يقدر يعطيك تخوازيام دوغري ولا اكثر، ولكن في الاخر انت اون فان دو كونط راه غتستعمل التقنيه ديال غتردها تعملها وغترجع للوكا ديال دوزيام دوغري. اوكي نرجع نكمل. بالنسبه لاغيتميتيك، لاغيتميتيك حتى هي عندها داكشي الاساسي ديالها حتى هي ميدار الصراحه. اما خصكم تعرفوا ديروا ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور برومي، ديروا تفكيك لجوج العوامل الاوليه ديال نومبر كاينين في زد باش كتحددوا البي جي سي دي بي بي سي ام، وتقدروا تحددوا لي ديفيزور ديال شي اونتي. تعرفوا تخدموا خوارزميه اوكليدز باش تحددوا البي جي سي دي.
هادشي كامل شرحتو انايا في الكور ديال لاغاريتميتيك اللي درت. تعرفوا تستخدموا خوارزمية اوقليت باش تحددوا هاد لي كوفيسيون ديال اللي هما يو في تيل كو ا يو بلس بي في تيكال البي جي سي دي ديالهم. هادي كاينه في الكور ديال لاغاريتميتيك. الناس اللي قراو راه يعرفوها واللي ما قراوهاش دابا يعرفوها. تعرف تكتب نونتي ناتوريل في واحد السيستيم دو نيميراسيون دو باز دو دوني. واحد نونتي ناتوريل تكتبو في السيستيم دو نيميراسيون، يعطيولك مثلا يقدروا يعطيوك شي عدد يقول لك كتبو في واحد الباز دو نيميراسيون ولا سيستيم دو نيميراسيون اللي لا باز ديالو يعطيوها لك هما. هادشي تعرف دير الجمع والضرب، المقارنه ديال لي زونتي اللي مكتوبين بواحد سيستيم دو نيميراسيون دو ميم باز. المهم هادشي عنده علاقه مع لي سيستيم دو نيميراسيون. وتعرف تخدم بزاف كونغرونس موديلو ان. هاد لي سيستيم دو نيميراسيون ما كتحطوش بزاف، اللي كتحط بزاف هو الكونغرونس موديلو ان. سورتو كتابليكيو لو تيوريم دو فيرما مبرهنة فيرما، غوس بيزو فيرما. عند غوس بيزو فيرما هادو التيوريم مهم بزاف ديال لاغاريتميتيك. هادو هما اهم تيوريم كاينين في لاغاريتميتيك. عندك لا ديفيزيون اوكليديان ياك، القسمه الاوكليديه، خوارزمية اوكليد، مبرهنة غوس تيوريم دو غوس، مبرهنة بيزو، مبرهنة فيرما. هادو هما الاساس. كذلك التيوريم اللي متعلقين بالاعداد الاوليه. ها وهذه كتحط ديما حتى هي، تحط ديما تحلوا اون ايكواسيون بهاد لا فورم ا اكس بلس بي ايكغيك ايكال سي فيها دو زانكوني. وهاد ليكواسيون باش تحلها خصك تكون فاهم غوس بيزو وتعرف دير الخوارزمية اوكليد، تعرف الالغوريثم دوكلي كيعاونك باش تحل هاد ليكواسيون هادي. وهنايا لي ستركتور الجبريك. ستركتور الجبريك دابا نتوما الاغلبيه مازال موصل ليهم، بالتالي غنهضر عليهم بالزربه حتى ان شاء الله من بعد غنعاود نهضر على الاطار المرجعي. اوكي المهم ستركتور الجبريك ما غنهضرش عليهم دابا بزاف لانهم اغلبيه فيكم مازال ما شافهمش. ستركتور الجبريك هو واحد كور فيه 3 ديال لي شابيتر. كاين لي لوا دو كومبوزيسيون انترن، كاين جروب انو اي كور، وكاين اخر شابيتر هو لي زيسباس فيكتوريال. الثلاثه كامل فيهم مجموعه ديال لي تكنيك خصكم تكونوا عارفين. وكيبقى اخيرا البروبابيليتي اللي تا هو ما غنهضرش عليه. بروبابيليتي الكالكول دو بروبابيليتي خصكم يعني تعرفوا تكالكوليو دي بروبابيليتي ديال دي زيفينمون. كذلك المهم ما غاتفهموش دابا لانه اغلبيه فيكم ما وصلش هادشي. انا هضرت لكم على فقط على لي كور اللي وصلتوا لهم لحد الان. حاولوا تضبطوا هادشي اللي وصلتوا له لحد الان و ويسهل الله ان شاء الله في داكشي اللي هو جاي. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا اللايف. اللي عنده شي كيسيون يقدر يطرحها، اللي بغى يسول شي سؤال يقدر يسول. وان شاء الله ملي يخرج الاطار المرجعي ديال هذا العام غنعاود نهضر فيه بعجاله، حيت هو غيكون فيه هادشي النيت. ايوا بعجاله غنهضر لكم عليه ونقول لكم شنو الملاحظات اللي نشدو نقراه بالتمعن، وغادي نجيو نعطيكم الملاحظات ديالي اللي عندي. وغالبا نتوما هاد العام راه غدوزو الامتحان الوطني غدوزو في كاع الدروس غالبا. شكرا للناس اللي كانوا معايا من الاول ديال اللايف. شكرا للناس اللي طاقاو صحابهم اللي بارطاجاو في لي جروب ولا بارطاجاو في البروفيل ديالهم. نشكركم بزاف. انا ما كنقولش بارطاجيو ايتترا، قدم داكشي اللي عندي.
بيان سور اللي جو كونتوني راه كيبارطاجي. الوغ ما بان لي حتى شي سؤال. الوغ غادي نسالي اللايف هنايا، كنتمنى تكونوا استفدتوا من اللايف. الى لايف قادم ان شاء الله، والسلام عليكم.